السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله صباحكم والمساء. هذه القصة اللي جبنا معنا اليوم إن شاء الله قصة قديمة وصحيحة ولا أسطورة، الله أعلم. المهم هو الفائدة. هذا واحد الملك في الزمن ديالو هداتو واحد القبيلة واحد الخيل. سول هذاك قال لي فين هو سعيس الخيل؟ قال له هو. قال لي جرب لي هذا الخيل واش أصلية ولا لا. داه للصحراء سيمانة ورجع. قال لي الملك أمنظر؟ قال له ودي الخيل مزيانة ولكن فيها عيب واحد، هو قال لي هو مربي مع البقر. عيطوا قلبوا على مول القبيلة اللي هدات ليهم، قال لهم ودي فعلا ودي راه باه معروف ومو معروفة، قال لي الأصليين، ولكن ملي تولد توفات مو وتربى مع البقر. داز قال لهم الملك تهلاو فيه، عطيوه. قال لي عطيوه، عطيوه، قال لي عطيوه الماكلة وعطيوه ذبيحة. عطوه ذبيحة. شوية واحد القبيلة أخرى جات هدات لهم واحد النسر. قالوا لسيس الفيل واش تعرف النسر؟ قال غادي نعرف نصيد بالنسر. عطاوه ليه، خرج للصحراء كيصيد به سيمانة رجع. قال ليه الملكة منظرة كي داير النسر؟ قال له ودي النسر مزيان ولكن فيه عيب واحد، هو مربي مع الدجاج. قال ليه الملك ثاني عطيوه، كرموه، كرموه، كرموه السايس، عطيوه ذبيحة ثاني وعطيوه ياكل مزيان. تبعوا مول اللي عطاهم، اللي عطاوهم، اللي عطاوهم النسر، تبعوهم. سولوه قال له ودي فعلا. قال لي حنا عادتنا كنمشيو ندورو في الصحراء ونطلعوا لذاك الشروف، كنهزوا البيض ديال النسر وكنديروا تحت الدجاج حتى يفقس. الملك عجبو هذاك السايس اللي كيسايس، اللي سايس الخيل ونسر، تهلا في واحد النهار دار واحد الوليمة جمع الناس كامل، كلاو مزيان، كلاو. قال لي اودي بغيتك، قال لي بغيتك تشوف لي واحد المرأة يلاه تزوجت بها، مرتي يلاه تزوجت بها شهرين هادي، واش بنت الأصل ولا لا؟ تنولد معاها الولاد. قال لي صافي واخا ان شاء الله غادي نجربها. مشى سايس د الخيل. المرأة الأميرة دخلت للبستان معها الحرس كيشوفوا فيها، وقال لصاحبو منين رجعت بغات تدخل للقصر طاح كيضرب في صاحبو، كيقول له الأميرة فكيني، الأميرة فكيني. إيه، كاع ما شافت فيه، مشات دخلت للقصر. من دخلت للقصر مشى واحد شوية جا عند الملك، قال لها منظر؟ قال لي هي بنت من؟ قال لي بنت فلان. قال لي السيد معروف. قال لي لا هذاك ماشي باها، سير قلب على باها، هذاك ماشي باها. صيفط الملك لباها، قال لي اجي واش هذه بنتك؟ قال لي بنتي. قال لي راه لا، إلا قال لي الا جبنا هذوك اللي كيعرفوا، اللي كيهزوا، سميتو ديال بنادم، اللي كيعرفوا الانسان ملامح د بنادم، راه نقطع عليك راسك. قال لي ودي ماشي بنتي، راه كنا سكننا في واحد البلاصة لقيناها مودره، تودرات لشي واحد وربيناها معانا، وانت اللي جيتي خطبتيها، حنا ماشي حنا اللي، انت اللي رغبتي فيها ماشي حنا اللي رغبنا فيه، صيفطتي ليا اللي خطبها وعطيتها لك مزيان. واحد النهار ثاني كرم الملك هذاك سائس الخيل، كرمو وذبح لي واحد ذبيحة مزيانه كيقطع ويعطي ليه حتى شبع مزيان. منين خرجوا الناس قال لي ودي انا دابا بغيتك تشوفني انا، تشوفني انا وك ما فيها شي عيب. قال لي الا صلح الملك كتصلح الرعية، الا ما صلحش الملك ما كتصلحش الرعية. قال لي ودي انت مزيان. قال لي قول لي قدمت لك وجه الله تتقول لي واش فيا ولا شي. قال لي اعطيني الامان. قال لي اعطيك الامان. قال لي ودي انت ماشي ولد الملك، سير قلب على باك، هذا الملك اللي كان توفى ماشي ولده. قال لي اش كتقول؟ قال لي هذا الشيء اللي كنقول لك. ناض الملك مشى عند امو، قال لها امي واش انا ولد الملك فلاني ولد با؟ قال لي اش مشى ليك انت دابا؟ انت راك ملك، اش مشى ليك؟ قال لي ودي خدمت لك وجه الله امي، واش انا ولد با؟ قال لها ودي راه اولدي انت راه ولد الكوزيني ديال القصر، كان ملي شفت باك كبر طلقت منه وتزوجت بالكوزيني، تصدقت كان ولد وعاود طلقت منه، تولدت وطلقت تاني من الكوزيني وتزوجت باك، خفت لا يضيع عليا لا يضيع الملك ديالنا. رجع لعندو قال لي دابا غادي تقول لي باش عرفتي كامل هاد الشيء اللي فات. قال لي اما الخيل نهار عطيتيني الخيل قلتي لي سير شوفها واش الاصلية، ديتها للصحراء ملي كان نجبد ليها الجام باش تجري، قال لي كتحك مع الحيوط وكتلحس في الملحة، عرفت بانه تربات مع البقر. قال ليه والنسر نهار عطيتيني النسر قلتي لي شوف واش النسر الاصلية، قال ليه كنوريها، قال ليه كنوريها الصيد، قال لي كتمشي تنزل الارض كتحفر فيه، كتحفر في الارض، عرفت بانه تربات مع الدجاج. قال ليه ومرتي اللي تلخت باش عرفتيها؟ قال لها ودي نهار كيضربني السيد كنقول ليه فكيني لالا فكيني، وقدات هي تقول للحراس فكوه، كاع ما شافت فيا، عرفتها ماشي بنت الاصل. قال لي وانا باش عرفتيني؟ قال لي ودي انت قال ليه ملي شي واحد الملوك ملي كيدير شي خدمة مزيانه ولا كشي كتعجبهم كيهديوه الذهب ولا كيهديوه القيل الاصلية، انت غير كندير شي حاجة كتقول لي عطيوه ياكل عطيوه ياكل، عرفت بان انت ولد الكوزيني. ايوا هادشي اللي جبنا في هذا القسم هو فعلا هو ولد الكوزيني ديال القصر. ايوا هادشي اللي جبنا، الى عجبتكم القصة شاركوا في القناة ونجيب لكم قصص اخرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم هو الفائدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.